السلام عليكم. اليوم غادي ندير واحد الطرس اللي هو ماشي صعيب، ساهل. ديجا درتوه ديجا كاكسبوزي كعروض. هو لي زيكيليب ناتشورال، بصراحه ماشي لو ديالو هو لي زيكيليب ناتشورال، هو لو ديالو هو ديزيكيليب ناتشورال، هو ستاتير اخلال التوازن الطبيعي. الا شفنا غير من ابارتير ليماج كنشوفوا واحد هاد ليماج يسينيفي كوا، يسينيفي ان هادشي بكم واحد لا تير، vous avez les constructions de la terre, vous avez des gaz, etc. Alors que maintenant l'homme il va perturber le système écologique et écosystème de la nature, de la terre, c'est normal. كنلقاو هنايا دي سوسيتي اللي كيعطيو دي غاز، هنايا كنلقاو دي êtres vivants هنا c'est-à-dire غادي نقارض etc. كنلقاو هنا لا ايكوسيستيم ديال الارض كامله كتبدا تدمر اكوز داكوا اكوز لومباكت دو لوم. فهمنا؟ اهم حاجه اللي غادي نقراو هما لا بوليسيون دو لو اي لا بوليسيون دو لير. اول حاجه نبدا نقراو لا بوليسيون دو لير هي الاولى، اللي ماشي حاجه صعيبه، سهله. اهم حاجه لا بوليسيون دو لير هي غادي نقرا لو ريشوفمون كليماتيك، سيتاتير هو ان الارض كتبدا تسخن، كترتفع درجة الحرارة ديالها. غادي نشوفو اول حاجة هي لي في دو سير. شوفو معايا بهذه الحالة العادية ناتشورالمون. الوغ نحاولو نفهموها كاملين. هنايا نورمالمون في اللوكا العادية كتكون لو سولاي فا ايميز دي رايونمون سولار، كطرح لي دي رايونمون سولار كيكونو اونتر لاتموسفير، كيدخلو الغلاف الجوي ديالنا، هذا هو الغلاف الجوي ديالنا، هذا هو السيرفاس دو لا تير. كيدخلو نورمالمون كاين واحد لا كونتيتي va réflexion vers l'espace كتمشي للفضاء، l'autre quantité va absorber par l'atmosphère كتمشي vers l'atmosphère كتمشي ليا vers la terre. هنا شنو كيوقع نورمالمون؟ هاد لا تير هادي شنو كدير؟ السيرفاس دو لا تير va prendre cet rayonnement كياخد الرayonnement هذا et va convertir cet rayonnement en rayonnement infrarouge، كيحول لينا واحد الاشعه تحت الحمراء كما شرحت لكم ديجا في الكور. هي هادي غاش تبان لكم دابا. الوغ في الحاله العاديه هاد لي غيوم انفراروج هما اللي كيعطيو لا شالور، هما كيعطيو الحراره. في الحاله العاديه شنو كيوقع لينا؟ هاد لا شالور كتجي من لي غيوم انفراروج. في الحاله العاديه ما عندنا لاتموسفير، كاين واحد لا كونتيتي غتمشينا فيغ ليسباس، حنا غنعتبروها هنايا لا شالور انفوايي دون ليسباس، هي 95% هاد الحراره كتخرج فيغ ليسباس، كتكون هي 5% اللي كتبقى لينا فا روتورني فيغ لا تير اي روشوفي لا تير، كترجع فيغ لا تير كتدخلنا كره ارضيه كما غتشوفوا هنايا. هادو 5% اللي غتشوفي لا تير، وكيكون المعدل لا نورم ديال لا تمبيراتور كيكون ايكال اللي ايكال 15 دوغري. هنايا لي فيتو سير اديسيونيل c'est-à-dire les impacts parlants. هنا غادي نديرو احتباس حراري، لا ديفلوبمون لاغمونطاسيون ديال لاكتيفيتي هيومان، لاغمونطاسيون يعني التحركات ديال الانسان كيتزادو، c'est-à-dire لا ديستركسيون دي فوري etc. لا ديفلوبمون دي لاندستري شركات va émise des gaz كيعطيونا دي غاز ديال CO2 في الاتموسفير. هاد لي غاز CO2 تاني حاجة كنستعملو لينيرجي فوسيل. حنا عارفين ان هادشي كامل كيعطينا هاد لينيرجي فوسيل نورمالمون كتكون سيتاتير. علاش هي لينيرجي فوسيل كنسميوها فوسيل؟ حيت المستحدثات مكونة ديجا مكونة من لو كربون. حنا عارفين اي حاجة كتم احتياجها خاصنا ديجا شكون عندنا كربون بليس الاكسجين كيعطينا احتراق. الوغ الغاز اللي غادي يعطيو ريزلتا اللي غادي يكون هو شنو؟ هو CO2. الوغ هذا CO2 كيطلع لاتموسفير، كيوقع لنا لاكيميلاسيون دي غاز لي فيت سير، منهم CO2 منهم CH4 وغاز الميثان etc. لكن الغاز اللي تري دونجور هو CO2. الوغ في الحاله العاديه كيما شنو فيديو لي فيت سير ناتشورال خاصها تخرج لنا
95%. ولكن بما ان كاين هنايا دي غاز سي او 2 شنو غادي يوقع؟ هذا كيف واحد لا كونتيتي اللي غتكون هي 5% تخرج لنا على برا، الا غاز الا شالور غترجع لنا فيغ لا تيغ. هو شوف لا تيغ شوف شحال هنا 95% رجعت كتسخن من الارض. الوغ هنا نورمالمون 15 دوغري في الحاله العاديه، ولكن غتولي لنا نورمالمون 16 حتى وصلنا حتى 17 نورمالمون في وجد كاين حتى 18 دابا. لدينا لاغمونطاسيون طومبيراتور مويان مونديال، يعني لدينا في لا نورم ديالنا ديال الحراره. الوغ شنو غيكون لا كونسيكونس؟ غتكون عندنا اول حاجه ريشوفمون كليماتيك، الارض غادي تسخن. الوغ حنا عارفين الارض تسخن شنو غادي يوقع لنا في لي بول غلاسيير في الاقطاب الجنوبيه والشماليه، غيوقع لنا ديسونيسيون يعني الذوبان هاد الاقطاب هادو. الوغ لا نيفو دو لا سيرفاس دو لا مير غادي يرتفع، سي نورمال. كل ما ارتفع الماء شنو غادي يوقع؟ غادي يوقع لنا هاد لي بارتي دي فا ايميرجي فيغ كوا؟ فيغ لي كونتينو، فيغ القارات، وغتولي القارات الصغار ويوقع لنا بليسيور كا. الوغ نردو هادشي كامل شرحناه بالكور، نرجعو لهنايا الكور ديالنا. الوغ اهم حاجه بوليسيون دو لير واش شرحت ليكم، وهذا يعني سي او 2 اكسيتيرا، سي مدى سي او 2 اكسيتيرا. لي بول لي غلاس لي بول pour la période ancienne on parle mesure des risques pour la période récente اكسيتيرا. يعني هادشي كامل à cause de quoi؟ à cause ديال l'augmentation de CO2. الوغ هنايا سي نورمال الا خدينا واحد لاكور شو غيبان لينا من 1960 حتى ل 2010 لا كونسنتراسيون الاتموسفير دو سي او 2 ارتفعت. الوغ ارتفعت شوفوا معايا هاد لا لين روج حتى هي كترتفع مع لا لين بلو، سيتادير كل ما ارتفعت لا كونسنتراسيون دو سي او 2 كل ما كترتفع لينا شنو كترتفع لينا الحراره. علاش هنايا 2010 بيان سيغ 2010 مكانش شركات بزاف كانوا قلال، اما دابا ولا كيعتمد على الانرجي فوسيل وكيعتمد على الطاقه، ولات لينا انها ارتفعت درجه الحراره بزاف. Alors, la forte augmentation de la concentration de CO2 atmosphérique au cours des dernières années a préoccupant en résonance sans lien avec l'augmentation de la température mondiale. La température moyenne présente une nette tendance en réchauffement, c'est-à-dire réchauffement de la Terre. Le deuxième cas, la pollution des gaz. هو لامينيزيسمون دو لا كوش دو بروتيكتريس دوزون. حنا عارفين ان كاينه واحد لاكوش كتكون هنوريها ليكم ستراتوسفير. هنايا اول حاجه عندنا لاكوش دوزون. لاكوش دوزون كتكون نورمالمون فواحد لاكوش، حنا عارفين ديجا لاتموسفير فيها 4 كوش. الوغ لا دوزيام كوش هي واحد لاكوش اونزون. لاكوش دوزون كتحمينا بروتيج لا تير كونتر لي غايمون الترا فيولي. سي نورمال حنا لي سولي كتعطينا واحد لي غايمون هما كتسموا الترا فيولي، كتسموا اشعه ما فوق بنفسجيه. هادي كيكونوا دي نويسيبل بار بيان سور بار لوم، كتكون ضاره للانسان، كتكون كدير واحد الكونسير في لابو اكسيتيرا، كتكون دي تري دونجورو. الوغ هذا وقعنا لو ترو نورمالمون. هادي هي لاكوش دوزون كيما كتشوف هنايا. في 1945 عارفين ليستوار ان امريكا تلقات واحد القنبله نوويه على ديستركسيون توتال ديال واحد لا هيروشيما، وهادي وتكون لنا واحد لو ترو في لي سيت كيما غتشوفوا هنايا. شوف واحد لو ترو في لي بول سيت. هادي لاكوش دوزون تشوف واحد لو ترو، هاي ولات البلاصه كامله فيها ترو فهمنا. ارتفع شي ترو قداش، يعني هاد لاكوش هاد البلاصه كامله مبقاش محميه من كوش دوزون كونتر الغيومون انترافيولي. هما نويسيبل بور لي بلانت بور لامب اكسيتيرا بور لي زانيمون. شوف هنايا في لي بول سيت في اقطاب جنوبيه مبقاش كوش دوزون مبقاش بروتيكتريس، مبقاش كتحمي لهم. حنا فهاد علاش عندناش عندنا واحد لو ترو هنايا. شوف
هي اللي عندنا في هاد الوثيقة هادي في عام 1973. شوف شحال ما كانت لو ترو، ولكن هنا في سبتمبر في 2009 شوف قداش ولا لو ترو. هادي مبقاش في لاكوش دوزون ولا تلتان ترو، يعني مبقاش بروديكتريس، مبقاش كتحمينا بروتيج لا تير كونتر انترافيولي في هاد لابارتي هادي في بول دي سيت. هي كاينه هاد لو ترو كاين في ديسيون انتاركتيك في لي بول سيت. لامينيسيسمون سيتادير هنا لاكوش غادا كتصغر مبقاش كبيره، كاينش فاريي اونتر نورمالمون فاريي اونتر 17 17 et jusqu'à 25 كيلومتر. هذا المشكل اللي كاين. غادي نشوفو دابا لا بوليسيون دو لو اللي حتى هي شي حاجه لي غاف. لا بوليسيون دو لو alors l'activité humaine agricole industrielle et domestique rejette des substances polluantes en grande des cours d'eau, les lacs, la mer et qui atteint de les nappes d'eau. C'est-à-dire أننا هاد l'activité humaine ضروري يعني حركة الإنسان في الزراعة وفي شركات وفي منازل. سلوغ هاديك اللو ديالنا كتسمى لو إيزي، كنلوحو واحد الماء ياك، كنلوحو مثلا في لي ناب في لي لاك في الوديان. هادي كيكون ديك الساعة كيكون لو نون بوليون مي il devient polluant. علاش؟ حيت هنايا كاين هاديك لي ديشي هيومان، لي ديشي رجت اللي يقدر نطرحو مثلا في لي لاك في البحيرات. كاين دو تيب، كاين بوليون اورغانيك يعني مواد عضويه، بوليون اورغانيك بحال الغوجي ديالنا دو لو يوزي اللي كنطرحو حنايا باش نحيدو فضلات ديالنا اكسيتيرا. وكاين بوليون شيميك بحال لي نيترات، بيستيسيد، لي ميتال لور، لي سبستانس راديو اكتيف. نورمالمون هاد لي زينو كنستعملوهم في لا ديفلوبمون ديال الاغريكولتور في الزراعه، ولكن الا مشاو لينا فيغ لي لاك في البحيرات كيوليو ضارين. علاش؟ حنا غنعرفو علاش دابا. هنايا كاين واحد فينومين سابيل اوتروفيساسيون اللي هي هاد اللي في لا دومين اغريكولتور كنبداو نستعملو واحد لي زيليمون كيكونو سون هما كيديرو الاغريكولتور، كيعاونوهم في الديفلوبمون ديال لي بلانت ديال لو سول. مي سيغتامون هاد لي برودوي شيميك سمينا قبل لي برودوي شيميك، هاد لي برودوي شيميك كيترونسبورتا par le vent, les pluies, etc., les rivières, etc. وكيمشيو vers les lacs. alors حنا عارفين لي لاك سي ان ميليو ناتشورال غادي يوقع فيه. كيكونوا دي زارك الفوق دي زارك، الوغ اللي عطيناها مثلا فوسفات و صوديوم اكسيتيرا. حنا عارفين هاد لي زيليمون هما سون دي زيليمون نوتريتيف بور لي بلانت ديال لي زارك. الوغ كي دطورو لي زارك هنايا ياك، الوغ هنايا كما كتلاحظوا عندنا دي بلانت لتحت هما هنايا. الوغ هنا لا ليمير مغاديش توصلهم، الوغ الا مصلاتش لا ليمير حنا عارفين هنا ما يبقاش لنا كرواسونس او لي كرواسونس انورمال، حيت ما وصلش لا ليمير مقدرش يديروا لا فوتوسينتيز. اذا ما بقاش يديروا فوتوسينتيز ما يكونش عندنا نورمالمون الاكسجين. الوغ هاد لي بوانسو اللي كاين هنايا شنو غادي يوقع لها؟ كان عندها مونك دوكسيجين. شنو وقع لها؟ بيان سيغ شنو وقع لها هي لاسيفيكسي، انها غادي تختنق وغادي تموت. كما تلاحظوا هنايا كيولي ميليو ناتشورال كيولي مدمر كما كتشوفوا ليماج. الوغ لوتروفيساسيون كما شرحت لكم هنايا هي هادي. الوغ هنا كاين عندي هنا لو نون بوليون، ما كانش هنايا الماء، كان الماء عادي كان نون بوليون. مي هنا اللي فيها بوليون علاش؟ حيت لي زيليمون كانوا في اغريكولتور تلاحوا لينا هنايا كم فوسفات. الوغ هنا كما كتشوفوا لا ديفلوبمون ديال لي زاك كترو، حيت عطيناهم شنو عطيناهم؟ نورمالمون عطيناهم دازوت. الوغ ما يبقى ديفلوبمون هنا شنو غادي يوقع لينا؟ يبقى لنا مونك دوكسيجين، حيت هما كيديروا في لا فوتوسينتيز كياخدوا الاكسجين وكيطرحوا السي او 2.
Alors حتى هاد الميلي ما غاديش يبقى ميبقاش حي، ما غاديش يبقى. هادو من 3 stades. Alors l'eutrophisation est une forme de pollution qui se produit lorsque un milieu aquatique reçoit trop de matières nutritives assimilables. Oui, oui, assimilable par les algues, désormais, je finis par les algues, et que ceux-ci prolifèrent. Alors, comme je l'ai dit, la reste des substances organiques sert de nourriture des algues vertes qui vont se multiplier activement en surface. Alors, on prochaine le passage de pénétration de la lumière au fond. Alors, on a une réduction et même presque l'oxygène par les végétaux verts, par la photosynthèse. Alors, tu as un milieu aquatique et un déséquilibre naturel. هنا كاين بروبليم ديال درين dans l'écosystème dans un milieu ancien في المحيط. Alors la faune, c'est-à-dire la faune هي ماشي la faune, il y a les êtres vivants, c'est-à-dire les animaux, mais chez les végétaux, les animaux, alors, est exposé en pesticides, on mange dans les animaux en de l'eau contaminée, on respire les vapeurs dans les pesticides, c'est-à-dire les pesticides, mobilisent alors, ils traversent leur peau qui prend la screen la matière la peau des êtres vivants qui est un milieu ancien مثلا qui dit les prédateurs peuvent être empoisonnés on mange des aliments qui ont été exposés en pesticides qui les contaminent بحال هادشي اللي كنقراو في هادشي الكورونا اللي ما كنلصق فيهم لي بيستيسيد خدا اونتر بريداتور كيولي هو بحال كياكل هاد لي بيستيسيد كياخدهم في الذات ديالو. ها لي في ديالهم هو ان السيستم نيرفو هو نقولو الجهاز العصبي ديالو كيولي السيستم نيرفو دي زانيمو كيولي سوفاج كيولي سوفاج راكم عارفين معنى سوفاج سي كو بو انترفيري افيك لور كاباسيتي اون سيرفيفر او se reproduire. C'est-à-dire كيبقاش انه يقدر مابقاش عنده القدرة انه يعيش كيبقاش عنده القدرة انه يدير تجاوز اكسترا. Alors, en bref, à cause de l'explosion démographique et la révolution industrielle, les milieux naturels se trouvent en menace. كيبقاو يعني الديفلوبمون كيما قلت لكم الديفلوبمون تطور الانسان والشركات alors كيولي se trouve une menace كيبقاو par différents polluants chimiques, physiques et biologiques qui modifient les propriétés physiques ou chimiques du milieu et provoquent un déséquilibre dans l'écosystème. Mais كيبقاش في الطبيعة عادية كديسيكيليبر naturel. Alors activité 2, les dangers d'exploitation irrationnelle des ressources naturelles. On a fait l'activité humaine, c'est-à-dire qu'on va perturber le système écologique, bien sûr, on a dans le braquage des éléphants qui est dans le colonel qui est là, parce qu'on dirait pas là, alors que les éléphants ont diminué qui vous êtes dans presque toute l'Afrique au cours de ces dernières années. نقص 50 عام اللي داز البواسمون دي فوري يعني عميت قطع شجر ولا التجبيد ديالهم ولينا كندير بزاف هنايا لو طون روج اتلانتيك نور فوندي اون نيجير سيغ المارشي جابونيز. هنا بيان سيغ انا مبقاش كيحترموا لا بيريود نفسيال ديال لا بيريود نفسيال سيتادير كتكون لا بيريود ديال la reproduction الفترة التوالد كيكون عندنا يعني كيكون سيت سيغ بيش الوغ سي نورمال كان سيغ بيش غادي يوقع لينا لا بيش ديالو الصيد ديالو غادي يوقع لينا هاد لا كونتيتي ديال الطون فا ديميني كيبدا تنقص او هنا تنقص في الماء اتلانتيك تنقص لنا 10% 380.
Alors, on a l'évaluation de la biodiversité. Biodiversité هي تنوع كائنات الحياة. Alors, أنا c'est normal. أنا غادي يبقى الريتم ديالو غادي يبقى ينقص. المهم معرفتش غادي هاد لاباج درتو ولا مدرتوهاش. غنمشيو alors نمشيو هنايا لي زوليسيون نقدر نديرو. Alors c'est normal كما عارفينهم. On va diminuer l'utilisation de l'énergie fossile ما نبقاش نستعملو الطاقة بترولية. Alors on va utiliser l'énergie renouvelable الطاقة متجددة comme l'énergie éolienne كما كتشوفون الطاقة الريحية ولا énergie hydroélectrique يعني عندها علاقة بالماء كتقول كهرومائية qui donne l'électricité ou الحوايج qui donnent l'électricité. سمحوا لي تكمل معكم. شوف ماتش الناس خويا كيف المهم توقفنا هنا نرجع نكمل معكم.